طيب النهارده سالت الناس على انستجرام ايه اكتر مطعم كنتوا بتحبوا تاكلوا منه من وانتوا صغيرين، فجالي كميه اجابات مش طبيعيه بتقول لي مور ان. فيلا بقى نجربه. من اول بقى ما رحت هناك كنا ملاحظ ان في نقله مش طبيعيه في كونسبت السندوتشات هناك. يعني هم عاملين اختراع جديد كده مسمينه الرول، ودي بكل بساطه يا صديقي الهفتان عباره عن عجينه بيتزا ملفوفه في كميه موتزاريلا مش طبيعيه ومعاهم شويه حشو. فكانت اللي بالهوت دوج عظيمه بس اللي بالفاهيتا في حته تانية اصلا، وبالذات بقى لما تعمل لها ديبنج. ايه الاكل ده يا كباب؟ فبص لو عليا اضربها كل يوم من عندهم. اما بقى تاني اختراع جربته هناك وهو مش اختراع قوي يعني، كان سندوتش التشيكن والجمبري بالكاري. واركلي دلوقتي التشيكن على جنب مش فاكرك يا لان هقول اشعار في اللي بالجمبري ده، يعني خدوها من واحد ده جمبري كتير، السندوتش ده في حته تانية اصلا. واخيرا بقى بما اننا في مور ان فانا ميلت كده على قسم بيتزا كينج، لان لقيت عندهم اختراع جديد مسمينه الفولد. فجربت واحده لقيتها بتشد وتمد بشكل مش طبيعي، ورحت قايل له انزل لي يا ابني بيهم كلهم. ودي بكل بساطه بيتزا ملفوفه لفه كريب متوصين فيها بالحشو والموتزاريلا شويتين ثلاثه. فكانت اجمد واحده في اللي جربتهم كلهم اللي تشيكن رانش، او بصوا اي حاجه هناك بالرانش جنب. وبس بقى انا كنت في فرع مور ان الجديد بتاع كليوباترا على البحر.